السلام عليكم بنات، كي درتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. رجعت معكم يا لاله بسلو، ماشي سلو اللي وريتكم، هذا سلو spécial البنات، فن فن بالعشوب بدوي. اي واحد صحاب البلاد راهم يعرفوا هذا السلو. وعلاش لا؟ انا كنعرفو، قلت علاش لا ما نوريش للاخوات. تبارك الله كيجي بالعشوب وبالمكسرات، يعني اللي داكشي اللي كديروا السلو كديروه غير هذا بلدي، وتبعي المكونات اختي. ويلا نشوفوا الفيديو. ندوزو المكونات البنات. عندي هنايا زريعه الكتان وحب الرشاد وحبه حلاوه، شوية ديال القرفه البنات، شوية ديال النافع. هاد البنات النيت هاد سميتو الخليط ديال الكوزه وديال المسكه. ها نتوما البنات، انا عطيتكم شنو بالنسبة لهاد السلو البنات غادي نديرو انا بالعشوب، راه قلتها لكم. ها نتوما عندي هنايا البنات سميتو فليو شديتو جبتو، هانتوما ونقيتو من العويدات ديالو، وضروري تطحن مزيان، ضروري، لان راكم عارفين تاكلوا بالمعلقه، يعني ما تخليوش شي حاجة تجيكم يعني تندغوها. بالنسبة لهذه زعتره البنات، هانتوما هادشي اللي كاين. وبالنسبة للجنجلان عندي زلافه هنايا، شديتو البنات حمرتو وطحنتو. وبالنسبة لهذا البنات اللوز وكاوكاو، شديتو حتى هو وقليتو وحمرتو، وقليتو هي هذيك تتحمر وطحنتو على هذا الشكل. هادشي اللي كاين البنات. بالنسبة للطحين البنات ماشي ديال يعني ديال الاخر، هذا راه وريتو لكم ديال القمح ديال الزرع، شديتو بالنخاله ديالو هانتوما وحمرتو بديك التحمر ديالو، شديتو درتو في كوكوط وبقيت كنحمر فيه حتى رديتو على هذا الشكل. هاد السلو البنات صحي للوليدات، صحي لاصحاب اكثرية اصحاب السكر. هانتوما خليكم معايا. صافي البنات، عندي الزيت البلدية هنايا، هانتوما الزيت البلدية اللي غادي صافي نكب القياس. صافي نشد الكاوكاو ديالي نخويه، الجنجلان اللعيبة هادو كلهم هانتوما. يعني هاد سلو البنات والله الا صحي صحي صحي، ما نكذبش عليكم، ديال العشوب اللي كيديرها بالطحين ديال القمح وما يدير فيها حتى شي حاجة من غير الزيت البلدية والعشوب. انا بالعكس، انا يعني زدت عليها شوية ديال التفنين ديالي. ناخذ البنات الملحة على حسب الذوق، هانتوما شوية كتاخذ الملحة. صافي البنات، وغادي ندير شوية ديال السكر باش ما تجيش باسله. بالنسبة للزيت ما غاديش نقدر نكذب عليكم ونقول لكم شحال دخلت هاد السلو. عندي هنايا 2 كيلو ديال الطحين، 2 كيلو ديال القمح، شديتو وديتو وجبتو مزيان، حمرتو حتى ولا بحال هكا البنات هانتوما. صافي البنات، وزدت عليه داك التوابل ديال، نعطيت لكم المقادير كلشي اللي درتوه البنات فيه، راه قلت لكم شنو كاين بالعشوب. هاد السكر البنات غير على حسب الذوق، اللي ما بغاش يعني يدير السكر ما يديروش كاع. انا غادي ندير غير شوية باش ما يجيش باسل. يعني اش نقول لكم، اللي عندكم العسل ديروا داك 2 معالق ديال العسل في بلاصة السكر glacé. صافي البنات، وغادي نخلط، خليكم معايا. هانتوما البنات، هذا هو النهائي. هانتوما تشوفوا تبارك الله العشوب اللي فيها البنات، راه ما نكذبش لكم، اي واحد اللي ما يصلحلوش سلو الاخر يدير هذا ديال الزرع، جا غزال البنات. هذا هو سلو ديال القمح، فيه جميع التوابل ديال المكسرات، وفيه بطبيعة الحال اللي هو جميل البنات، جميل جميل، وهو فيه العشوب، فيه العشوب البنات. وعاد وكنلقيت انا كثر العشوب ندير فيه، يعني لقيت انا الزعتر وفليو، وكنطلعت يعني مشيت لمالين الدار وكنعطاوني العشوب ندير كثر فيهم البنات. هادشي اللي كاين، قبلوا عليا خوتي، شكرا لكم بزاف وعواشركم مبروك، ونتلاقاو بوصفه اخرى. خليكي معايا يا اختي هاد السيمانة كاملة. نوريك حويجات، وعلاش لا، وحده تعلم من وحده. تبقاو على خير حبيباتي، bye bye.